حصاد العرب في الجولة الأولى للمونديال 4 تعادلات وهزائم يصفها البعض بالكارثية وآخرون بالمنطقية في ضوء تفاوت المستوى. مونديال 2026 حمل سابقة تاريخية تمثلت في تأهل 8 منتخبات عربية. في الجولة الأولى تعادلات بطعم الانتصار أمام قوى تقليدية في أوروبا وأمريكا الجنوبية، وهزائم تباينت بشأنها الآراء في انتظار انتصار لم يتحقق بعد لمنتخبات كانت تمني النفس بالترشح وربما ما زالت أمامها فرصة. الجولة الأولى رسمت ملامح أولية لصورة العرب في المونديال، ف4 منتخبات أكدت قدرتها على مقارعة الكبار فنيا وذهنيا، وثلاثة خسرت أمام خصوم أقوى بشكل منطقي، مقابل حالة واحدة فقط خرجت عن النص، وهي الهزيمة التي وصفت بالكارثية للمنتخب التونسي بخماسية أمام السويد. النقطة المشتركة اللافتة كانت أن المنتخبات العربية التي لعبت بشجاعة تكتيكية ودافعت بكتلة منظمة، وهي المغرب ومصر وقطر والسعودية، نجحت إذن في الحصول على مكافأة مستحقة بنقاط ثمينة أمام منتخبات مرشحة للوصول بعيدا في هذه البطولة. في المقابل أظهرت تجارب الأردن والعراق والجزائر أن دخول المونديال من بوابة الكبار يعني دفع فاتورة التعلم بسرعة، لكن دون غلق الباب أمام أمل تصحيح المسار في الجولتين الثانية والثالثة. الجولة الأولى حملت مؤشرات واضحة على تحول تاريخي أنجزته بعض المنتخبات العربية، عنوانه الثقة والطموح والقدرة على مقارعة الكبار. كما امتازت المنتخبات المتعادلة بتغيير ذهني عربي، إذ لم تدخل المباريات بعقدة الخوف أو هاجس تفادي الهزيمة، بل خاضت اللقاءات بعقلية المنافس الباحث عن الفوز. المغرب مفاجأة مونديال 2022 وأول فريق عربي وإفريقي يصل إلى نصف نهائي كأس العالم، يراكم استفادتهم من احتراف كثير من لاعبيه في الدوريات الأوروبية في المستوى العالي، ويواصل تأكيد مكانته بين الكبار. أما تعادل قطر في الدقيقة الأخيرة فكان رسالة بأن بطل آسيا السابق تعلم من تجربة استضافة مونديال 2022 وبات أكثر صلابة ذهنيا وقدرة على الصمود أمام منتخبات أوروبية أعلى تصنيفا على الورق. المنتخب السعودي المتخم دوريه بالنجوم العالميين والمشارك في نهائيات كأس العالم للمرة السابعة في تاريخه استفاد ربما من هذين العاملين، وبدا متماسكا ومنظما وقادرا على فرض شخصيته. مصر أيضا قدمت أداء متميزا